فدامت من رجاك مستجابا وتوبة من إليك مقبولا فأثبت من بكى من كوفك مرفولا والرضا قتل من استغاث بك موجودا وجخل بجاه عندك جواز الصالحين عندك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أمين الله في وحجته على السلام عليك يا سبعة سنن النبي صلى الله عليه وسلم حتى دعوك الله إلى جواره وقبضك إليه باختياره فأقزم عدوك الحجة مع قولك من الحجة الظالمة على جميع اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضاءك مولعة بذكرك محبة لشفة أوليائك محبوبة